روبوت ذكي متعدد المهام موجه لأنشطة تركيب ومتابعة استغلال خطوط أنابيب الغاز وحتى إصلاح الأعطال فيها دون تدخل بشري في مناطق الخطر. الجهاز الجديد يمكنه تحويل المعلومات بشكل آني وفوري. احنا اليوم لما نتكلم على التحويل الرقمي نتكلم بطبيعة الحال على الرقمنة الصناعية، وهي ال industry 4.0. عندنا عدة مشاريع في ال industry 4.0. مشروع الروبوت اللي نجم نعملوا به عملية التنقيب في ال pipeline، يعمل لنا يعني يحدد لنا وين كاين مشاكل عبر ال sensor ويطلع لك المعلومة بطريقة آنية. نجموا نستعملوه في المناطق وين ما نجموش نبعثوا الإنسان، نبعثوا الروبوت في المناطق الخطر ويبعث لنا المعلومة بطريقة آنية. عندنا plateforme في مجال المحروقات اللي تخليك تعمل تتبع حفر الآبار بطريقة آنية، وين المهندس ال expert ينجم ياخذ يعني decision عن بعد. الرجل الآلي يسمح بتحديد نقاط تسرب الغاز وإصلاح الأعطال حتى تلك المكتشفة تحت الأرض، ما يمنح مرونة وسرعة التدخل للجماعات المحلية دون عناء الحفر وضخ تكاليف إضافية. حقيقة الروبو هذا c'est كي صنعناه c'est باش نقولوا للناس رانا هنا نعرفوا on peut faire ça، نقدروا ننجزوا هذا ال robot. Les missions ماشي غير البترول. شوف حنا عندنا اكبر مشاكل كي تروح للبلديات par exemple، à chaque fois يجيو يحفروا ويدير التنقيب ما على بالوش même pas ال problème، alors que un petit robot يبعث يعطي له exactement بالتدقيق بالمسافة وش هو le défaut واش لازم يدير قبل ما يبدا، ما يحفرش كاع. ومن بعد تجي l'intervention، bien sûr على بالو déjà à peu près les travaux اللي حيديرهم. روبوت جزائري ذكي في مجال طاقوي حيوي بسواعد محلية ينافس دولا قطعت أشواطا في هذا المجال، وسيخفف من الأخطار على الشركات الطاقوية، كما سيقلص من تكاليف وأجال إصلاح الأعطاب.